احنا كنا ندردش وبقول له المنتو سمعت عنه كثير، واصحابي اللي من المدينه ومن مكه حكوا لي لازم نجربه، بس الى الان يعني عم بدور على مطعم منتو، وانا طالع اذا حد بيحب يحكي لي ارجوكم يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ما ابدا في عندي جائزه للي بيعرف جواب السؤال. اها شباب بدأت ترفع ايدها، بس اسمعوا السؤال اول. هل سمعتم بشركه مايكروسوفت؟ هذا مش السؤال الناس فكرت سؤال سهل. طيب هاي الأسئلة بدي الكل يجاوب عليها. عمركم سمعتوا بشركة مايكروسوفت؟ مش سامع. عمركم سمعتوا بشركة مايكروسوفت؟ عمركم سمعتوا بشركة أبل؟ عمركم سمعتوا بديل؟ فيرجن؟ انستغرام؟ جوجل؟ فيسبوك؟ هي السؤال. ما هو القاسم المشترك المميز بين هذه الشركات؟ اللي بده يجاوب يرفع ايده، اللي لابس اخضر، وانت اخر واحد. بس اصرخ سمعني. الفلوس لا، هم كلهم ناجحين، لكن مش هذا الامر المميز المشترك. نعم ما شاء الله، انا اول مره بروح على مكان جامعه وبيحزروها من ثاني واحد، فصحيح. القاسم المشترك، هذه الشركات إذا بتفكروا فيها كل واحدة منهم غيرت العالم. كل واحدة منهم نزلت برامج وسيرفيسز على كل العالم. كل الشركات الثانية اضطرت تغير شغلها من وراهم. مايكروسوفت كلها معروفة، جوجل السيرش، انستغرام. الاشي القاسم المشترك بين كل هاي الشركات انه كل اللي أسسوها لما أسسوها كانت أعمارهم أقل من 25 سنة. كم شخص في هاي القاعة عمره أصغر من 25 سنة؟ ما شاء الله. فاطلع يمينك، اطلع شمالك. أنا بدي السنة القادمة إن شاء الله إذا بتدعوني وبكون هنا في هذا المؤتمر إنه واحد منكم نحط اسم شركته فوق إن شاء الله. ما شاء الله. فأنا اللي بدي أحكي لكم إياه إنه كلياتكم ممكن إن شاء الله، وإحنا هذا اللي بدنا إياه، إنه يطلع منا شركات تغير على مستوى العالم. ومشان الواحد يقدر يكون مؤسس شركة، من خبرتي في عمل الشركات الريادية سواء كان في أمريكا وهنا في السعودية، ولسه الواحد عم بتعلم كثير، في عندي 3 نصائح حابب أحكي لكم إياها. النصيحة الأولى: المسلم ابن يومه. هذه مقولة جميلة سمعتها من معلم لي وعلقت براسي. شو معناتها؟ معناتها انه ابدأ بالنية. زي لما مثلا واحد يقول لك انه انا بدي انوي مثلا اسير اصلي، للناس اللي ما بيكونوا ملتزمين بقول لك ما تقول انا من بكرة او من الاسبوع القادم بدي ابدأ اعمل كذا. خلص انت من هذه اللحظة نويت. اول ما يأتي مثلا وقت الصلاة بتصلي. انا مثلا بدي اعمل دايت، نويت. اول ما يكون في وقت اكل باكل. الانتربرنورشيب الريادية تبدأ بالنية، انه بتقول انا خلص بدي افكر بهذه الطريقة. لما يصير في عندك نية بتحط الاهداف وبتحط الخطط. فيش داعي تخطط كيف بدي انجح بعد 10 سنين اصير مليونير. خطط للخطوة القادمة. شو الخطوة القادمة؟ مثلا اني اخذ كورس، خلص باخذ الكورس. بعدين شو الخطوة اللي وراها؟ انه مثلا بدي اشتغل مع شركة ريادية مشان اتعلم منهم. ليش مهم تحطوا هاي الخطط؟ انا حبيت احكي معلومة كثير ناس ما بيعرفوها، انه معدل عمر المؤسس الناجح للشركات في العالم، في لشركات الاي تي حتى 31 سنة. فالناس اللي بيبدوا بكير اول ما يطلعوا من الجامعة مش معناته ضروري ينجحوا، بالعكس بيكون في عندهم خبرة لازم ياخذوها، لكن بيبدأ الواحد يخطط مشان ان شاء الله يعني يعمل الشركة اللي بده يربح فيها. النصيحة الثانية: تعلم فكر إدارة الأعمال. إدارة الأعمال علم، في أمور كتير لازم الواحد يعرفها. وصحيح بعد ما أنت تتعلمها بتقول make sense common sense، لكن الحقيقة أنه في كتير منها بده تعليم. فدور على الكورسات. خذ مواد في الجامعة بزنس، لو أنت بتدرس انجينيرينج، لو بتدرس برمجة خذ بزنس. انضم لنوادي، نادي له علاقة بالريادية. شارك أفكارك ولا تخبئها. كثير ناس لما تطلع له فكرة بصير يحاول يحميها، ما بدي أحكيها لحد، بدي أخذها. صراحة ما حد حياخذ فكرتك. الفكرة مش باللي طلع فيها، باللي اشتغل عليها
وما حدا حيشتغل لفكر تاني، كل واحد بيحب يشتغل لفكرته. فانت ما تخاف، بالعكس لما تشاركها حتبدا تاخذ فيدباك وتتعلم كثير. واخيرا وهي مهمه جدا، خذ مهاره عمليه، تطوع في شركه، اذا ما عندهم شغل تدرب عندهم. كل هاي الامور كثير الواحد بزيده مشان يعرف علم الاداره. يعني انا من الناس اللي درست كمبيوتر، كان تركيزي كله في البرمجه، حتى لو اني درست في امريكا. انا تخرجت واشتغلت لمده 3 سنين وانا ما بعرف اي شيء عن البزنس. لما بديت اخذ كورسات بزنس تغير تماما طريقه تفكيري. النصيحه الثالثه وهي مهمه كثير، ركز على فائده الناس. كل ما انت حاولت تساعد الناس اكثر، كل ما الله اعطاك اكثر. واذا انت اسأت لهم او حاولت تضحك عليهم، كله برجع عليك. ودائما فكر حتى لما تعمل بزنس، مش انه انا كيف بدي اعمل مصاري، كيف بدي اخذ قيمه اكبر من الناس يدفعوا لي اكثر، لكن فكر كيف ممكن افيد الناس اكثر، كيف ممكن افيد الشركه. دور على المشاكل اللي الناس عندهم اياها، دور على المشاكل اللي الشركات عندهم اياها وحل لهم اياها. كل ما حليت لهم مشاكل اكبر، كل ما دفعوا لك اكثر. واخيرا بحب اختم بكتابين صراحة غيروا طريقة تفكيري لما قرأتهم، وعدت لهم وقرأتهم أكثر من مرة. الكتاب الأول اسمه Good to Great، من جيد إلى عظيم، دراسة علمية لعدد ضخم من الشركات اللي كانت ماشية بطريقة وبعدين فجأة تغيرت وصارت تمشي بطريقة جدا عالية ومتسارعة. شو الإشي اللي غيرته هاي الشركة مشان تصير من شركة جيدة لشركة عظيمة؟ هذا الكتاب بيحكي لكم عنها. والكتاب الثاني اسمه اللين ستارت اب. اللين ستارت اب غير طريقة تفكير الناس في السيليكون فالي عن الستارت ابس. قبل ما يطلع هذا الكتاب كان كثير ستارت ابس تفشل والناس مش عارفة ليش. هذا الكتاب أعطاهم حل لهي المشكلة، والآن صار في له كونفرنس وكثير ناس بيعملوه باستمرار، يعني بيحاولوا يتعلموا هاي الطريقة، وهي مبنية على أسلوب تويوتا في المانجمنت. وبهيك شكرا كثير لكم. إذا بقدر أساعد أي حد أو للتواصل، هي الإيميل تبعي هنا. شكرا كثير.